أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر ومن الليل فتهجد به نافلة لك إن قرآن الفجر كان
ومن الليل فتهجد به عسى وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق
رب المشرقين ورب المغربين مرج البحرين مرج